L'accident مالو؟ J'espère que c'est pas vraiment un accident. Alors فاش عيطنا les constateurs، جا ديالي هو الاول، قال لي تسنى تانا، قال لي تسنى تيجي ديالي الاخر، alors que même راه c'est la même chose، كي ديالي كي ديالو، راه بجوجهم كيقولك اللي كاين. جا ال constateur ديالو، l'expert، بدا كيقول لهم، اش كيقول لهم؟ كيقول لهم راه انا غادي في طريقي وهو جا عندي، وراه باين الخط changement. كيقول لهم لا، راه هو اللي جا عندي وضربني. جبت الفيديو، شافوها، كل اللي عرفتي كيشوفوها كيدير كيهز يديك، كيقول واش نقول لك اخويا، زعما راه باينه، ما عندي ما نقول ولا ندير. صافي، كيمشيو يدوي معاه، كيقول لهم لا والو، هو اللي fautif، هو اللي هادي، هو اللي. المهم صافي، فاش شاف راسو ما كاين والو، جاو قالوا لي خويا هذا راه ما غيقيدش معاك، وراه ما البديه حنا عرفنا مول الطاكسي ما يقيدش معاك، شوف شنو غادي دير معاه. قلت لي البوليس، انا قلتها ليه بعدا، قلت له شوف، الطوموبيلات غيبقاو هنا تيجيو البوليس، الا حولتي ولا مشيتي شي بلاصه راه تحسب الفرار. اول حاجه ديت الدراري للدار ورجعت. صافي، جلست بحال هكا شاد السوق هكا، وقف ليه مخبي، ما عادش كيتسناني نمشي. شويه جات شي تكون دازت عليه شي ساعتين ونص، والبوليس عيطنا لهم باقي ما جاوش. صافي، حتى طاب هو يجي عندي، بدا يرغب ويزاوب. لا، نعيط لهم غيجيو، عندي 3 السوايع بحال هكا كيجيو، راه فايته طاريه عليا. ايوا كون قيدتي. انا كون جيتي عندي والله ما نقيد معاك. لا، ما عندي ما نجي عندك، اسمح لي اخويا. شوف، شي يكون كان شي واحد ما عندوش كاميرا كون غفلتي عليه. والله ما نغفل عليك. لا، اسمح لي، القضيه ما بقاتش فيها المسامحه، كانت قبايله. اللهم امين. والله ما نجيش عندك، علاش نجي عندك؟ شكون fautif، انا ولا انت؟ الله يصلح لك البنيات، الله يصلح لك. لا، اسمح لي اخويا، اسمح لي، ضيعتي لي الوقت، ضيعتي لي الجهد، لا، ضيعتي لي الوقت، الدراري تبقاونا فيهم 2 ساعات المكانه. لا، اسمح لي اخويا، اسمح لي، باين انت fautif، باين انت fautif، باين انت fautif. لا، ما تقولش لي راسي، شوف شوف، ما تقولش لي راسي، لا لا، باين انت fautif. صافي صافي. لا، اسمح لي. انا كنعترف. اسمح لي، انا المشكل ما عنديش. الله يسامحك. ولا الله يسامحك. لا، عرفتي راه شنو دابا؟ انا لا، واسمح لي، غندويو، انا غنسمح لك ولكن غندويو. دابا كون كان واحد ما عندوش كاميرا كنتي غتصيدو. والله تنسمح لي، انا والله العظيم الا كنضل كنتي غتصيدو. والله حتى كنضل. شتي ديك الزجاجه اللي مهرسه كدير 40 فرانك، ضربني مول الكروسه وسمحت لي واحد من بعد. وكون هبطتي قلت لي اسمح لي تم ما غنهبطش. والله العظيم كنت ماشي لا نقولها، انا غادي في طريقي، انا درت والو باش نقول لك اسمح لي. انا غلط. راه ما درت والو، قلت دابا مول الطاكسي ما عرفتش القانون. والله العظيم الغلط وقع. دابا اسمع، سؤال واحد والله تنمشي بحال جوج حوايج، اما مول الطاكسي ما عرفتش القانون، اما مول الطاكسي وباغي تستغل هاد الثغره ديالي. والله ما خدام عند شي واحد، والله ما تنبغي لك. الله يسهل عليك. نديك l'assurance غدا، نديك l'assurance، قول لي ما تسينيش واش كيجي كيتبطل عليك l'assurance ولا لا. ها هما، ها نديك l'assurance. هي تخيل معايا كان شي واحد طرا لي مشاكل، طرا لي شي dégâts اكثر. دابا نعاد لك، دابا تسنى. دابا وكيحشوم، راه فوز بالظلم، انا وبلاتي. ضاربني. واش بغيتي تثق بيا؟ واش بغيتي تثق بيا؟ مشي معايا l'assurance، قول لي ما السيد نخرج هنا وقول لي هاد ال matricule شحال من constat كيجيب لكم، يقول لك zéro. كنضل كنسمع شي دوك كلشي داك الضرب، وحق لي الحق على كلشي سماحه، والله العظيم الا كلشي سماحه. راه كنسمح، ولكن باش كيطلبوا الناس السماحه ماشي واحد داير. ظلمتك، دابا طلبتك وكندير الوليد الحمام، سير المسامحه. شوف، راه من الله، ما تبقاش تخرج عينك على والو، راك عارف راسك انت fautif، عارف راسك جيت بزاف، مازال غنمشي على طول الحياه. مسامحه. وكون قلت لي اسمح لي غنمشي بحالي، ما غنهبطش. مسامحه، غلطنا في بعضياتنا، الله يجزيك. الله يسهل، انا نعيط لهم باش نقول لهم بلا ما يجيو. صافي، يقول لي بلا ما يجيو، يقول لي راه تسامحنا انا والسيد، صافي، يقول لي راه مشى بحالته، صافي. والله الا اسمح لي بزاف، والله الا اسمح لي. انا مسامح ليك وما كاينش مشكل. دابا صافي، نعيط لهم باش هما ما يديرونجاوش يتموا جايين. قول لي دير صافي، مشيت انا عندي شي. صافي، سير، الله يسر لك. صافي، السلام عليكم خويا، الله عيطت عاوتاني ما واحد الساعه باش عيطت على واحد l'accident de taxi، راه مول الطاكسي جا طلب السماحه، بغيت annuler باش بلا ما déranger الشرطه. الله يرحم الوالدين. كنت درت accident انا واحد مول الطاكسي، هاد واحد الساعه المكانه باش عيطت للشرطه باش يديروا constat، حيت ما كناش فاهمين، ومول الطاكسي طلب السماحه وصافي تفاهمنا، ما بقيناش محتاجين ال constateur، الا كنتي annuler ها باش ما يديرونجاوش. سمحوا لينا على الازعاج، الله يعاونكم. الله يجزيك بخير. كاينش مشكل اخويا. الله يحفظك. ما كاينش مشكل ان شاء الله. المرات راه اسمح لي تحل المشكل وحسن المعامله. المشكل فين كاين؟ المشكل كاين في جوج حوايج، الجهل وتخرج العينين. كان غير الجهل بوحدو والواحد يطلب السماحه ولا يقول لك ما عارفش تميك. الا ما كانت شي dégâts كبيره، bien évidemment. Sinon واحد داير de la faute، انت كتحس براسك تحقرتي ولا تظلمتي، ما غاديش تسامح واخا يكون شي حاجة ما فيها والو. تولي باغي طالب الحق ديالك، ما يتمكنش. انا ما درت والو، غادي في طريقي، جا واحد يضربني وبدا يقول لي لا انت fautif. تسمح لي، ما يقولهاش ليا، هذاك constateur قالها لي. فاش شافو قال لي مول الطاكسي ما يبغيش يقيد معاه، قال لي غادي بغى يخليك كتسنى تتعيا وتمشي. هو في الاول كيصحابو راه هو اللي ماشي fautif وجالس يتصور. وهادي ما دواش معايا، ما قال لي حتى شي كلمه. عيط constateur direct، انا عيط constateur، حتى انا ما قلت له حتى شي كلمة حيت عارفهم. دابا فاش طلع مع القالب عاد تي ما اش نقول لكم. الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق.